جبل الكرمل. اللهم استعان اللهم استعان. هو الأب اقرأ هذا الدعاء في كل صباح ومساء. سبحانك اللهم يا إلهي، أسألك باسمك الأعظم الذي به أشرقت شمس أمرك عن أفق وحيك، بأن لا تجعلنا محروما من نفحات التي تمر عن شطرانيتك، ثم اجعلنا يا إلهي خالصا لوجهك ومنقطعا عما سواك، ثم احشرنا في زمرة عبادك الذين ما منعت البشرات البشرية عن التوجه إلى المنظر الأحدية. أي ربي، فادخلنا في ظل رحمتك الكبرى، ثم احفظنا من عبادك الذين كفروا باسمك الأب، واشربنا زلال خمر عناتك ورحيق فضلك وألطافك. إنك أنت المقتدر على ما تشاء، وإنك أنت الغفور الرحيم. أي ربي، فاستخدمنا لحبك بين خلقك، لأن هذا أعظم عطيتك لبريتك، وإنك أنت أرحم الراحمين.